Bon, السلام عليكم, j'espère que vous allez bien. اليوم دوك كملت الخدمة, donc انا راح ندير mes courses تاوعي. قلت نصور لكم combien coûtent زعما les courses هكا تاع une semaine هنا في فرنسا, une semaine à 10 jours. Donc راح نشوفو ب 50 اورو واش نقدروا نشريو, زعما قضية تاع سمانة حتى ل10 ايام. ريحوا معنا حتى la fin تاع la vidéo. Allez. Bon, راني دخلت الالدي. هذا الدي واحد من les magasins les moins chers. هذه la partie حتصيبوا فيها اللحم ولا les sandwichs, la majorité ماشي حلال, donc انا ما حنشري والو منا. راح نروح les rayons وين نقدر نشري صوالح نسحقهم. نجو لهنا، هنا les rayons كاين وين كاين القهوة et tout. Bon, كاين بزاف انواع, des prix différents. انا موالف ندي هذه de 2.69. Franchement, le goût تاعها بنين، تساعدني. كاين هذيك اللي من تحت 2.09, je pense elle est moins chère. كاينه واحده اخرى شويه، هذه دير presque 4 اورو. انا هذه تكفيني en tout cas. كاين هنايا هذيك تاع نيسبريسو. انا القهوه، الماشينه تاع القهوه راهي خسرت لي، سما على بها اليوم شريت هذه. Bon, كاين نوتيلا et tout، انا شواكل ما نحبهمش بزاف، سما ندي معايا معجون ثانيك دير 2.19 je pense. Après كاين هنا en face les gâteaux. Franchement, ça dépend كل خطره واش نديا، ما نكذبش عليكم. مالف كنت ندي هذاك الكرواسون يدير قريب 2 euros, mais franchement c'est industriel, donc ما وليتش نديه كامل، ما وليتش نحبو. ندي هذايا الخبز، بالك ندي واحد، اصبر دوك نشوف. Oui, هذا الخبز تاع l'hamburger ولا حاجه هكا تحب ديرها vite fait, il coûte 1 euro. هذا زعما يعني ما يكونش عندك واش طيب، دير فيه شويه فرماج مع شويه thon، حبه بيض ولا السلام عليكم. Donc كاين ثانيك les pains de mie، نبقى لي سما مش ندي هذوما. شويه les prix نوريكم كل وحده شحال ديرها. Bon, les brioches هذو انا نحبهم، ندي هذا اللي ندير فيه هذاك المعجون وندي واحد paquet تاع madeleines. Je pense هذوما franchement يكفيوني presque une semaine تاع مع القهوة et tout, parce que نشربها خطرة في النهار. Donc voilà, نشوف كاش واحد من les biscuits هذو. صبروا دقيقة واش ندي. Franchement ندي هذا الفوقاني وخلاص، يدير 2.29, voilà. Bon, هنا البيض عندي في الدار، تسمى مش ندي. هذا بلاطو تاع 30 تاع 5 19 اورو، 120,000 بلاطو تاع 30. وهنايا 12 وحدة دير 2 اورو 85. Bon, من تحت الفارينة، السكر، فرينة مانيش محتاجها والسكر عندي. وهنايا صحاب دراهم les œufs bio ديرو 2.19، فيهم ستة وقيلة. الحليب كاين des prix différents، 95 centimes، كاين 1.05. Bon, عندي هذايا، عندي وحدة normalement تكفيني، بالك وحدة متكفينيش une semaine، نعاود نشري وحدة في وسط السمانة. Bon, حبش نخلي الحليب عندي فريجيدير بزاف. انا tout ce qui est mayonnaise وهذوما الصوالح ثاني راهم عندي، تسمى ما شح نشري حتى حاجة. زيتون، bon, هنايا la moutarde ماشي حلال، تسمى ما كاش. Mayonnaise des fois ماشي حلال، تسمى نتوسوس لهم، لازم نشوف ب l'application. Bon, كاين هنا ال tiroir تاع الشواكل. Souvent هذو ماشي الشواكل اللي ندوهم للبلاد ولا اللي يجيبوهم لكم، ماشي غاليين بزاف mais بنان، entre 1 euro et 3 euros. Franchement تكون هكا les prix تاعهم. انا نشقت لي هذه المره على الميلكا، عندي بزاف ما كليتهاش. Bon, ندي زوج، يجو زوج 2 euros et quelques, je pense 2.55 euros. ندي زوج, voilà. هذا هي ال week-end، كش ما série ولا في ال week-end راك تاكل في الشيكولا تفرج. Bon, نروحو لبلاصة واحدة أخرى، نجو لهنا، هنا وين كاين بزاف les produits هنايا تاع فريغو. انا نحب هذوما، نموت عليهم هذوك، شغل واحد les poissons هكا فهمت شغل كيش ولا حاجة هكا. Bon, هذه presque كل ما نقضي ندي وحدة، شوية غالية، 3 euros et quelques اللي يجيهم شوية غالية, mais bon, prix raisonnable pour un étudiant. تبهج روحك خطرة في السمانة ولا خطرة في الشهر، كل واحد على حسب مقدورو. هنا tout ce qui est اللحم non حلال et tout. Bon, هنا هذا je vais passer rapidement هذا tiroir. هنايا هو le côté اللي الناس كامل تحبو، اللي هو ال côté تاع ال fromage. Bon, كاين بزاف انواع، والدي ما نحبش نشري منه ال fromage parce que ما يعجبنيش. كاين هنايا واحد الزوج نحبهم، شو La Vache qui rit خاوتي، elle est chère، دير 4 اورو 15، ما نشريهاش، ما نكذبش عليك. نشري La Vache qui rit 4 اورو 15 ولا ما نشريها. كاين واحدة أخرى تشبه لها بنينة، دير 2 euros et quelques. هنا نوريلكم في les prix d'une façon générale. انا موالف ندي هذيا، فيها واقيلا 269، فيها 24 normalement اذا مانيش غلط. موالف ندي هذيا. Bon، كاين بزاف واحد اخرين. انا كاين واحد اخر ثاني كنحبو، هذايا ماشي غالي، وقيلا presque 2 euros، mais هذو les tranches تاعو يعجبوني بزاف كلهم، surtout نديرو مع هذوك les burgers هذوك، نديرو ثما الداخل، نذوبو شويه ونحطو. Après نروحو للياغورت. انا هذا ال yaourt à boire هذايا اللي قرع هذوما نموت عليهم، ماشي غالية بصح بنينة. Bon، نحب ال goût تاع الفانيا واللي نديه بزاف. كاين بزاف الياغورت، كل خطرة franchement chaque fois واش ندي. ما ثاني كي يكونوا entre 2-3 euros حاجة هكا. كاين هذا ال crème dessert، des fois يكون حرام تكون فيه gélatine. Bon، هادو ال crème dessert ثاني ماشي غاليين، ربعة ب 1 euro، سما étudiant يقدر يديهم facilement كي تدي ربعة هكا. Donc voilà، ندو هذيك. هنا تصيبو les pizzas congelées، تصيبو كلش، شوية les poissons، شوية ال poulet. Bon، حرام الاخرين، mais bon انا ثاني هنا تصيبو bon هنا كلش congelé، اللحم، viande hachée et tout. هنا les frites مقشرة et tout congelées، طيبها direct. انا franchement ندي هذه، des fois ما نطيبش، نحبش نقشر ونعير روحي. هاي عندي في الدار، تسمى ما ديتش. دير واحد 2 euros، فيها كيلو، تشد لكم سمانة largement، طيب بها زوج ثلاث خطرات. كاين هنا شوية ال fish، شوية حوت، des prix différents. انا الحوت ما نحبوش بزاف. ال saumon 11 euros، فيها ربعة normalement داخل. ني ذاك ندي، بصح ما نديش، انا ندي frais، نروح عند اللي يبيع les poissons، ما نحبش نديهم منا. Mais en gros كانت هذه باش نقولكم les prix. هنايا تصيبوا لي ثاني les légumes congelés، انا ما نحبهمش. Bon، راني نوريكم à peu près les prix. Bon، هنايا تصيبوا les lessives et tout. انا مخصوص غير الاخر ال machin liquide vaisselle، نغسل بهم معا. ندير خطرة ندي اللي نصيبو قدامي نديه، يعني عندهم prix presque واحد، يدير 1 euro et quelque. هاني مخصوص هذوما les éponges ثاني، تعرف الطابلة، ماعن كذا. دوك الانسان لازم يدير كلش، لازم يكون polyvalent. هنا كاين بزاف صوالح، انا كاع واش تسحقو صوالح normalement تاع غسيل، nettoyage et tout، تصيبوهم. Franchement انا هادو des fois نشريهم من اكسيون، ما نشريهمش منا. تسما هذا واش راني محتاج. هنا les prix sont abordables. كاين شويه غاليين les lessives تاع الحوايج، des fois 10 15 euros، كاين les 6 euros، ça dépend. À part ça، le reste normal. Donc normalement هذا واش سحقينا هنا. Bon، نبدلو ال côté، نجو هنا وين كاين les jus. القرعة دير من 1.75، 2.75، même الكوكا، الفونتا، et les prix presque كيف كيف. Bon، انا نحب ال jus، ندي واحد وخلاص. انا نحب نشربو الصباح مع القهوة قبل ما نروح نخدم ولا نروح نقرا، ندي نشرب كاش الصباح. Bon، هنا les canettes. Bon، انا pour le moment هذا واش راح ندي. نجو هنا. Bon، هنا tout ce qui est noix de cajou et tout، انا ما نحبوش بزاف، ينفخني، ما عندي problème شويه تاع constipation، اسمها هذو الايامات مانيش نديه. انا كنت نحب دايما ندي ال chips، mais هذو ما راهم مطبعين وحنا لا للتطبيع. اما la semaine ما كاش شيبس، ما عليناش. Bon، ça شغل c'est comme si ماشي rien du tout، اقل من كلش. الناس راهي تموت وحنا نوضو ندو الشيبس، سما خلينا منه، c'est le minimum، نساعدو بالطريقة اللي نجمو عليها. سما نعم للمقاطعة، هذه باش ما تنساوهاش. Okay، رانا نحكيو على المقاطعة، هم المشروبات الروحانية ماشي غاليين، بالك تشوفوا les prix خوتي، mais الله يعفو علينا ان شاء الله. من ثم غير باش نوصل لهنا خوتي، تحسبونا خاطينا. Bon، هنا ال thon الفوق، les miettes هذوك ما نحبهمش، يبان لي ال qualité تاعهم عيانة. ندي وحدة هذه، des fois ديرها مع مقارون ولا عفسة مع ال crème fraîche، حاجة هكايا طيب بيها كيما تصيب واش دير. Bon، ندي باطا parce que عندي déjà، شديتها باش نديها. واش كاين ثاني؟ كاين هنايا les thons الاخر، السردين. Bon، هذو الصوالح راهم عندي، مش راح نديهم، مش راح نحتاجهم. هاو خاوتي العدس، je pense يدير كيما البلاد 1 euro، 1 euro et quelque، 500 غرام. ندي الاخرى ثاني. Bon، هذا الروز ثاني، هاو les prix تاعو كيلو قيله. انا ندير la purée، نحب ندير des fois la purée بالمرقاز. déjà وقيلا هذه نروح نديروها عشا ان شاء الله، نديرو شوية purée بالمرقاز. Les sauces tomates et tout هذو ما عندي وماشي غاليين. شوفوا 1 euro، 1 euro، 2 euros، 1 euro، donc les prix vraiment sont في متناول الجميع. وهنا les pâtes، انا ذيك les pâtes عندي مش راح ندي، mais هكا باش نوريكم les prix برك، 1 euro 49 centimes، هكا تدور في هذوما les prix، ما ديباسيش 1 euro. Bon، دوكا خلاص كملنا، نروحو la caisse du coup باش نخلصو. Le total تاع هو 31 euros et 47 centimes. نروحو دركا نشريو شوية خضرة وشوية فاكهة. Bon، رانا في ال marché تاع العرب، انا شو تشينا غير تشوفها شغل يدبي لك ارواح، وماشي غالية، 1 euro 69، je pense que même بالك moins cher على البلاد. ندو شوية تشينا على كل حال. هنا l'avantage c'est que تاتوزن، ما كاش كاع اللي يعيلك راسك، ما كاين اللي يقول لك دي هذه ولا هذه، انت تخير واش تحب وتاكل واش تحب وتدي واش تحب. Bon، وزنا وش وزنا، شوفوا واش كاين في l'autre côté. Bon، هنا كاين الرمان، راه ماشي غالي، 1 euro الكيلو، 20,000. مانيش محتاج بزاف، ما نحبوش بزاف، ندو حبة juste بالك نديرو بها salade de fruits ولا. وندو شوية فلفل، هذا تاع دولمة، ما قلت لي بالك غادو ندير شوية دولمة، يعني تبان لي هكا ندو شوية فلفل. Bon، هذيك حبة راهي خضرا شوية، ندي واحدة أخرى مالا شوية مليحة. Bon voilà، هذه هي. من بعد ندخلو الداخل، راني نشوف في التشينا وقيلة تحشات لي تاع برا، هذيك عيان على هذه. Bon، prix واحد، مش عارف، نزيدو حبيبات هنايا ونشوفو خلاص. عندكم الكرموس برك غالي خاوتي، 7 اورو، لمن استطاع اليه سبيل. انا ما نحبوش، ماشي زعما على السومة ولا. البعويدة كولي القليلية والتفاح 1 euro et quelque، 1 euro et quelque. والبعويدة هذه صدقوني غير بنينة بزاف، كل ما نجي ندي. ثم زدنا وزدنا شوية بعويدة، باينة باللي تجي من هنايا تدي البنان. بنان شحال هو يدير؟ Normalement 1 euro 79، اضرب فيها كيلو ولا حاجة هكا وروح بالنج الزوالي. Bon، زدت ديت شوية عنب، ومن بعد ديت طوماطيش، صدتها هنا باللي غالية على اللي مليك، واللي مليك رخيصة عليها وخير منها. Donc عاودت وليت رديت الاولى ودينا هذه 1 euro 99، دينا فيها شوية حبيبات تاع الطوماطيش. اي حاجة تسحق الطوماطيش والبصل. البصل دوك نروح نحوس عليه من هيك، je pense راهو كاين. Bon، هنايا تصيبو خضرة واحدة أخرى، هذا الفلفل ثاني كو هنا. أنا خلاص ديت من برا، ماش نعاود ندي منا. هنايا ندو راس شلاضة، هذا فيه ثلاثة، تقدر شغل يومين 3 أيام ولا ديرهم في des boîtes salade يومي، تشدلك يومي، تسمى هادي تقدر تشدلك largement سمانة ال salade كي مع ال maïs والآخرين. Bon، أنا هاذوك راهم عندي في الدار. نجو هنا نزيدو ندو شوية بصل، ندو حبيبات بصيلة هنايا. Voilà، نخيرو شوية حبات نرميهم directement الداخل، ايوا. لها شوية حبات زرودية، هذه دنيا مش ما طيب ولا ترمي لها شوية خضرة. هنا حبيت نوريكم برك هنايا القزبر والمعدنوس وكذا، يديرو 60 سنتيم على كل حال، 12,000، روح تفرق بيناتهم. Bon، الخضرة الأخرى أنا عندي، مش راح ندي، بصح هاي تحبوا تشوفوا شوية les prix، bon، باش تدو une idée. القارص، اللوبيا ماشطو، كل، شوفوا القارص وماشي غالي، même pas 30,000. دوش حبات الشلاضة، عندكم اللفت، عندكم القرنون، عندكم بزاف صوالح. راني نوريكم هكا à peu près les prix sont pas chers du tout. Donc هادي juste pour prendre une idée على شحال يستقامو الخضرة. Généralement الخضرة ماشي غالية قاع. Bon، انا ما عندي زوج، عندي هذه وهذا. دوك نروحو la caisse نشوفو شحال جاتنا اليوم. Oui، كيما قلت لكم، السيد راه يوزن لك هنايا، يحط لك كلش في الميزان كيما البلاد. Déjà انا عند المراركة انا كيما قلت لكم. ها شحال جاتنا؟ جاتنا 14 اورو 33 سنتيم كاع واش خذينا. Bon، normalement بقات لنا 5 اورو، ماشي كي ندير اللحم غير ب 5 اورو، بالك نزيد كاش 2 ولا 3 euros de plus. Mais voilà، اللحم ماشي غالي، ال poulet يدير واقيلا 3 كيلو ب 15 اورو، 5 euros presque الكيلو. Viande hachée tout واحد 10 اورو، ومرقاز واحد 10 اورو. انا ديت شوية مرقاز وشوية poulet ومع deux cuisses. هذا واش ديت منايا. جاتني، دوك نقول لكم شحال جاتني normalement في la fin. Et voilà، هنا juste باش تشوفوا، هذه هي la différence مع الجزائر. هنا الساعة خدمة تشري كيلو لحم. كيما قلت لكم، هاي شحال جاتني 7 euros et quelques. Donc en gros voilà، هذه كانت surtout les étudiants، ب 50 euros تقدر تشري شوية خضرة، شوية فاكهة مع اللحم، تكمل به la semaine. Bon، des fois تسحق تزيد شويه، بالك des fois تاكل في ال Crous 1 euro، mais بالك كان quelques produits ما شريتهمش، mais تقدروا تزيدوا على هذو واحد 30 ولا 40 euros maximum. سما واحد 80 اورو، 85 اورو، حتى 100 اورو في السمانه maximum ولا 10 ايام. Donc في le mois تصرفوا وتاكلوا مليحه، تاكلوا مليح وكلش bien، تصرفوا واحد 300 اورو ولا 250 euros les courses par mois، pas plus. ولو كان تزيرو، كاين quelques produits انا شريتهم بالك مش راح تشروهم. Donc en gros هذيك هي، تقام واحد 250 euros les courses maximum في الشهر pour les étudiants، نحكي على les étudiants. Voilà، اذا راكم intéressés، جميع واحدهم intéressé ب les études في l'étranger، ماذا به يتبعني في اليوتيوب، هذه هي ma chaîne YouTube، ولا في mon compte Insta ولا sur TikTok، اللي هما toujours امين اليلي. كتبوا غير امين اليلي راح تخرج لكم. نحكيو على الهجرة لأوروبا بصفة عامة، لفرنسا، surtout les étudiants des filières médicales، من ناس واحد اخرين. اذا عجبتكم فيديو خلونا j'aime و commentaire.